اخويا شلون صحتك؟ بس من رخصتك ثواني ولو عطلناكم عن شغلكم. لا حبيبي. بعد قلبي الله يحفظك، شلونك عمرك؟ شلون صحتك؟ بلا زحمة عليك، هذا المكان شو يسمونه؟ تعالوا خلينا نختبر اهل اربيل. امباير. اخوي انا جيت انا واصدقائي من كركوك. نعم. جيت الاربيل الامباير هنا، وهسه تيهتهم ما ادري رايحين ما اعرف راجعين وما يدرون. نعم. واني ما شايل فلوس، الفلوس مالتي بقى بالجيب مالت السيارة. نعم. عرفت شلون؟ وهم رايحين ودق عليهم ما حد ما جاي يجاوب، يمكن راجعين الكركوك. بلا زحمة عليك، الجراج وين صاير من هنا؟ خلينا نشوف ردة فعلهم. الجراج يسموه جراج العدالة. جراج العدالة. واذا تحب اوصلك بسيارتي، تحب انطيك فدوى فلوس اروح انا حاضر. لك، فدوى اروح لك، الله يحفظك. شنو تحب اني؟ الله يسلمك بعد قلبي. أيوة. والنعم من عندك. لا والله بس اريد اذا عندك، بس محتاج 10,000. هذول الولد هم انا ما اعرف وين راحوا واستحي اطلب من العالم. شفتكم شباب انتم بقدي. اي والله بلا زحمة. اي والله بلكي بس 10,000. نوصلك بالسيارة؟ رحم الله والديك. لا والله انتم من عندكم جلسه تصوير ما اريد اعطلكم. لا حبيبي والله بس اروح للجراج. الجراج وين قول صاير؟ اذا تريد راح انطيك بالعدالة. تريد راح انطيك 100 دولار. لا ايش دعوه اخوي؟ لا لا والله العظيم. دلل. تبشر انت. لا رحم الله والديك هواية. 100 دولار. لا يا روحي. لا حياتي ممنوع والله، هواية هواية. لا يا روحي لا. 100 دولار شو اسوي بيها؟ هواية والله والله بس 10,000. والله هاي 100 دولار يا روحي والله تاخذ. والله سوى عليك والله تاخذ. رحم الله والديك، جزاك الله الف خير. اي والله تعرف انت هنا ما اعرف احد، وبارك الله بكم على اربيل والنعم من عندكم. والله هسه من هنا اكو تاكسيات يصعدوني، هذا التاكسي يطلع ذولا لو خاص مال هاي المنطقة. لا لا يطلع. اي والله هسه بس اوقف لي تاكسي. وهنا كان لازم ندخل. ولو كل ساعة جاي اعطلكم عن شغلكم. فدوى اروح لك اخوي الذهب. حياتي تاج راسي. ممنون من عندك يا طيب، جزاك الله الف خير وبارك الله بيك. هاي الفلوس مالتك. شنو ليش؟ بس الزم هاي الفلوس مالتك. بس الزم هاي الفلوس مالتك هسه انا اقول لك. يلا. ممنون من عندك انا. عمي ما ادري هيك اهل اربيل كرماء. بارك الله بكم انتم. من المحافظات كلها احنا خادمين لها. انتم اي واحد يجي يطلب من عندكم مساعدة تساعدونه. اي والله عمي والله ويقولون لا نعرفك، لا ويقولون الله يسلمك، يقولون اهل اربيل ما يساعدون. لا. بارك الله بك والنعم من عندك. بارك الله بك. تجربه اجتماعية، هاي كاميرات جاي تصور. جاي نختبر غيرة اهل اربيل شلون يتساهلون ويا المحافظات. الحمد لله. اذا واحد طلب مساعدة من اهل اربيل يقولون اهل اربيل ما يساعدون. عمي والله خجلتوني بالله الكريم. بارك الله بيكم وممنون من عندك حياتي. ولو.